You're Lebanese, right? Yes. You Lebanese people انتوا بتاكلوا الخبز، رغيف الخبز مثل ما هو؟ لا، نحن باوروبا بناكل بس اللب والقشر بنبعته على لبنان بيعملوه كرواسون. مهضوم، مهضوم كثير. بتحبوا المربى ما هيك؟ لا، نحن باوروبا بناكل فواكه طازة على ال breakfast. ولا برافو. بس القشر بنبعته بيصنعوه وبيبعتوه مربى على لبنان. ليك مسيو، انتوا شو بتعملوا بال condom بعد ما تستعملوه؟ بنكبه. يا حرام. ايه نحن حبيبي بلبنان من بعد ما نستعمل ال condoms بنجمعهم على بعضهم، بنعمل منهم علكه وبنبعتها على اوروبا.